السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد ونمروا لو كور ليميت دون فونكسيون. من اهم الدروس اللي غادي نشوفوهم هاد السنه هو لا باز ديال لي دو كور اللي غادي نشوفوهم من بعد. يعني اللي ما فهمتش لو كور دي ليميت راه تابعني لو كور ديال ديريفابيليتي اللي هو الاشتقاق وليتود دو فونكسيون دراسه الدوام. يعني الا كنتي فاهم هاد لي 3 كور هادو بالتسلسل اللي غادي نمشيو به ما تلقى حتى شي مشكل في الدوزيام باك. وبالنسبه لا نوت اللي كتحط غير على ليتود فونكسيون لي ليميت و ديريفابيليتي في الدوزيام باك في الوطني راه تقريبا ما بين 10 حتى 12 نقطه. وعندنا كبدايه غادي نشوفوا اون انتروداكسيون puis on va voir limite en un point نهايه في نقطه limite en l'infini نهايه في الما لا نهايه. من بعد غادي نشوفوا لي زوبيراسيون سور لي ليميت العمليات على النهايات وفي الاخير ميثود دو كالكول يعني تقنيات باش نتمكن من الحساب ديال لي ليميت. وملي كنساليو هادشي كامل غادي نقوموا دي زيكزيرسيس باش تكونوا واجدين لو كونترول. متفقين؟ يلا ونبداو على بركه الله. وغادي نبداو بون كيسيون غادي نسولكم كيلي لو بلو غران نومبر يعني اللي كتعرفوا. كاين اللي يقول لي مثلا 10 على بويسونس 6 مليون، كاين اللي يقول مليار، كاين اللي يزيد مثلا غير اصفار، ولكن راه كاين عندي لو بلو غران نومبر يعني اكبر عدد. واخا هو ما كيتسماش ان نومبر مي باش نسهل عليكم يعني اكبر عدد اللي يمكننا نوصلوا له في هذا لو كور هذا سي بلس لانفيني. يعني ما كايناش شي حاجه اكبر من بلس لانفيني. دابا الا قلت لك كيلي لو بلو بوتي نومبر يعني تكون عارفو سي موان لانفيني. ما تقول لياش موان 10 على بويسونس 6، ما تقولش موان مليون او بيان موان مليار. موان لانفيني هو اصغر عدد et plus لانفيني هو اكبر عدد. La troisième question, quel nombre se trouve juste après le zéro؟ ما هو العدد الذي يوجد مباشرة بعد الصفر؟ شنو هو العدد اللي كيجي من بعد الصفر؟ كاين اللي يقول لك 1 ولكن بغيت اقرب عدد للزيرو يعني اللي كيجي من بعد الزيرو. شنو هو في نظركم؟ كاين اللي يقول 0.1، كاين اللي يقول 0.001. يعني غادي يكون بزاف ديال لي نومبر كل واحد وشحال يقول. واش متفقين؟ يعني باش غادي نبسط عليا هذا الامر هذا يعني شنو هو لو نومبر اللي كيجي مباشره بعد الزيرو اللي هو 0 بلس 0 بلس هو لو نومبر اللي كاين من بعد الزيرو مباشره. دابا الا قلت لك كيل نومبر سو تروف جوست افون لو زيرو غتكون عرفتيه طبعا. ما تقول ليش موان 0.1 ولا موان 0.01، تقول لي سي 0 موان. يعني هادو من لي باز اللي خصنا نعرفوهم. قلنا بلي اكبر نومبر اللي نشوفوه في هاد لو كور سي بلس لانفيني واصغر نومبر اللي هو موان لانفيني. عندنا لو نومبر اللي كاين مباشره من بعد الزيرو سي 0 بلس. شنو هو العدد اللي من بعد 2 مباشره؟ ما تقوليش 2.1 ما تقول لي 2 بلس. واش متفقين؟ واللي كاين قبل من 2 سي 2 موان. واش متفقين؟ دابا لا خديت هاد لا فونكسيون لاحظ معايا عندنا اف دو اكس ايغال 1 سور اكس. الا بغيت نحسب اف دو 1 غادي نحسبها سون بروبليم اللي هي 1 سور 1 سي 1. الاف دو 2 كذلك سون بروبليم 1 دومي. الاف دو 3 كذلك. مي لا بغيت نحسب اف دو 0 شنو غتقول لي 1 سور 0 نيكزيست با يعني ميمكن لياش نحسب ليماج دو زيرو. عليها خصني نفكر في اون ابروش وحده اخرى باش يمكن ليا نعرف شنو هي ليماج دو زيرو. هنايا فين غادي نجي نتكلم على لا ليميت يعني كنحاول هذا هو الزيرو ديالي بار اكزومبل ياك يعني كنحاول نقرب للزيرو ونشوف شنو كتكون ليماج. غادي نحسب اف دو 0.9 غادي نبقى نقرب للزيرو ونكتشف شنو كيوقع يعني شنو هي ليماج اللي كتكون. يعني غادي ندير واحد القراءه فهمتوني. مثلا اف دو 0.9 غادي نحسبها نشوف شحال تعطيني. الاف دو 0.7 غادي نشوف شحال تعطي. الاف دو 0.1 اف دو 0.01 اف دو 0.0001. وهنايا غادي تبقى تلاحظ يعني هاد لي زيماج كيفاش كيتحولوا. كتلاحظ بان لي زيماج غادي يبقاو يكبروا. واش متفقين؟ يعني لي زيماج غادي يبقاو يكبروا. يعني شنو كتلاحظوا هنايا كنبقى نقرب للزيرو. وملي كنبقى نقرب للزيرو شنو كتسمى سي لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو يعني اكس كتقرب للزيرو. هيا 0.9 0.7 0.1
0,01 حنا غاديين يعني غادي هاد الاكس كتقرب للزيرو وانت كتكتشف شنو كيوقع. لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو اف دو اكس، يعني شحال ما قربت للزيرو كتلقى باللي العدد راه تيكبر بزاف. واش متفقين؟ بهكا غادي يمكننا نحسبوا ليماج دو زيرو اللي ما تسماش ليماج دو زيرو مي لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو دو اف دو اكس. يلا نمرو لا دوزيام بارتي ليميت اون ان بوين، النهايه في نقطه. هاد لو كور هذا غير حاول تبع معايا فيه مزيان بلي ديتاي اللي غادي فيهم وغادي تفهموا ان شاء الله. هنا عطيتكم لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو سيت فونكسيون سيتادير 1 سور اكس، يعني التمثيل مبياني لدالة 1 سور اكس اللي كتلاحظوها بهذا الشكل. بغيت نعرف سي كوا اف دو زيرو، قلت لكم نيكزيست با، يمكنلياش نحسب الاف دو زيرو يعني ليماج دو زيرو ديريكتومون. هكا غادي نمشي لا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو باش نعرف شنو كتكون ليماج، باش نتمكن من المعرفه ديال هاد الصوره هادي اللي يمكن ليا نلقاها ملي كتكون اكس كتقرب للزيرو. الاكس هذا هو لاكس دي زيكس ياك، يعني كتلاحظوا الاكس كتقرب للزيرو ويمكن لها تقرب يا اما ادغوات ولا تقرب اغوش. ملي كتقرب ادغوات كنسميها زيرو بلس، وملي كتقرب اغوش غادي نسميها زيرو موان. ليميت كون اكس طون فيغ زيرو موان دو اف دو اكس شنو كتعطينا؟ هنا قلت لكم غادي نخدموا مره ادغوات مره اغوش دو زيرو. غادي نبدا بادغوات دو زيرو، ندير واحد التظنن اللي كيتسمى لا كونجكتور، يعني غنبقى نشوف ونلاحظ شنو كيوقع باش نتمكن من الاجابه. هادشي كنديرو غير كبدايه باش تفهم سي كوا اون ليميت، يعني شنو المعنى ديال النهايه. قلت لكم اكس كتقرب للزيرو بلس، يعني الاكس كانت هنايا مثلا في الدو ليماج ديالها اللي هي كيف كتلاحظوا اللي هي ان دومي، ليماج دو 1 اللي هي 1، ليماج دو 0.5 اللي هي 2. ليماج ملي كنبقى نقرب للزيرو يعني اون فوا كنقرب للزيرو كتلاحظوا باللي ليماج كتزيد تكبر. شحال ما قربت للزيرو بزاف ليماج تبان لكم باللي كبيره بزاف. فين غادا؟ غادا لبلس لانفيني، سيتادير ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس دو اف دو اكس ايغال بلس لانفيني. واش متفقين؟ هذه خصها تكون واضحه ومفهومه. دابا غادي نمشي اغوش دو زيرو. لا خديت اغوش دو زيرو لاحظ معايا نبقى نقرب لاف دو موان 2 سي موان 0.5، الاف دو موان 1 سي موان 1. لاحظ معايا شحال ما قربت من الزيرو يعني اكس طون فير 0 موان. شنو كتلاحظوا باللي ليماج كتصغر بزاف. فين هابطه؟ هابطه لموان لانفيني. لاحظ معايا ليماج ديال هاد البوان اللي هي هادي، ليماج ديال هاد البوان تكون لتحت. ليماج شحال ما قربت بزاف غادي تكون ليماج صغيره بزاف يعني غاديه لموان لانفيني. واش متفقين؟ دابا خدمنا غير هاد ليكزومبل ديال 1 سور اكس، وكيف ما ابليكيتو هنايا بامكاني نابليكي على اي فونكسيون. يعني اون فوا كتلاحظ وكتقرب لهاد لو نومبر، يعني الا عطيتك ليميت كون اكس طون فيغ ا 2 ou bien 3 يعني a c'est un nombre réel ياك. يا اما نخدم ا دغوات ولا نخدم ا غوش. واش متفقين؟ وغادي دير اون كونجكتور يعني واحد التظنن ديالك من خلال الملاحظه وغادي تلقى شنو هي ديك لا ليميت. واش متفقين؟ نشوفوا ان اوتر اكزومبل اف دو اكس ايغال 1 سور اكس كاري. هذا هو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها. هنا كذلك لا سولتكم سي كوا لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس دو اف دو اكس بالطريقه اللي قلت لكم. يعني بغيت تعرف شنو هي ليماج دو 0 هي 1 سور 0 كاري ما يمكنش، يعني غادي نمشي بلا ليميت. لا ليميت شنو كتقول لي؟ خصك تبقى تقرب للزيرو مي خصني نقرب له ادغوات. لاحظ معايا ملي نبقى نقرب ادغوات شنو كيوقع. نتوما راسكم تكتشفوا. شوف ملي كانت عندي ليماج دو 2 هاهي ليماج ديالها، ليماج دو 1 سي 1، ليماج دو سو بوين لي هاد لو بوين. يعني شحال ما قربت شنو كتلاحظوا بلي ليماج كتكبر بزاف. سيتادير لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 بلس دو اف دو اكس سي بلس لانفيني. هادي سي اف دو اكس ايغال 1 سور اكس كاري، يعني حاول نتعقل عليها. مي الاولى اللي كنا درناها كانت اف دو اكس ايغال 1 سور اكس. دابا غادي نشوف سي كوا لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 موان دو اف دو اكس. يلا غادي نبقى نقرب مي دابا اغوش دو 0
وانتوما لاحظوا شوفوا ليماج يعني كيفاش كتصرف، واش كتكبر واش كتصغر الى غير ذلك. ها هي ليماج ديال هاد لو بوين، ليماج ديال هاد لو بوين، ليماج ديال هاد لو بوين. وانتوما غادي شنو كتلاحظوا بان ليماج غاديه وكتكبر، سيتادير لا ليميت كون x tend vers 0 moins de f de x égale à plus l'infini. عموما باش نجمعوا الخلاصه ديال هادشي كامل، لا ليميت كون x tend vers 0 plus de 1 sur x يعني كيف شفتوا معايا من قبل سي plus l'infini. La limite quand x tend vers 0 moins de 1 sur x c'est moins l'infini. La limite quand x tend vers 0 plus de 1 sur x carré, il y a plus l'infini. Et la limite quand x tend vers 0 moins de 1 sur x carré, il y a plus l'infini. Là, بغينا نخدمو بأي puissance كانت عندي هنايا، يعني 1 sur x à la puissance 3 ou bien 5 ou bien 4. La limite quand x tend vers 0 plus de 1 sur x à la puissance n égale toujours plus l'infini, tel que n appartient à l'ensemble n étoiles, c'est-à-dire n un nombre entier naturel non nul. عدد صحيح طبيعي غير منعدم. خذ أي حاجة هنايا 1 2 3 4 شحال ما كان هنايا دائما la limite c'est plus l'infini. Mais si on a la limite quand x tend vers 0 moins de 1 sur x à la puissance n, هنا غادي يكونوا عندي deux cas. Si n pair يعني إلا كان n عدد زوجي يعني 2 4 6 إلى غير ذلك، غادي تكون لا ليميت اللي هي plus l'infini، يعني la réponse اللي ندير هنايا c'est plus l'infini. Mais si n un nombre impair, la réponse c'est moins l'infini. واحد لو cas spécial si on a la limite quand x tend vers 0 plus 1 sur racine de x. Directement c'est plus l'infini. بإمكاني ندير لك الجراف ديال 1 sur racine de x وغادي تعرفها بأنها c'est plus l'infini. المهم من هادشي كامل اللي خصك تعقل عليه، ملي تكون عندي واحد الليميت ولقيت في الاخير 1 sur 0 plus la réponse اللي هي plus l'infini. مي الا لقيت 1 sur 0 moins la réponse c'est moins l'infini. مثلا نعطيتك الليميت quand x tend vers 0 plus moins 2 sur x à la puissance 3. لاحظ معايا مزيان، دائما اول حاجه خصك ديرها ملي كنعطيك اون ليميت خصك دير لو رومبلاسمون ديريكت. غادي تمشي دير التعويض المباشر. هنا باش خصني نعوض بالزيرو بلس، يعني ندير موان 2 فيما لقيت الاكس غادي نغومبلاسيها بزيرو بلس. واش متفقين؟ لا تعطينا بما انها زيرو بلس وعندي البويسونس، شنو ما كان البويسونس يا اما بير او بيان امبير. هادشي في زيرو بلس قلت لكم غادي تبقى زيرو بلس. 0 plus fois 0 plus fois 0 plus غادي تبقى 0 plus وهنا موان 2. الموان مع البلس سي موان لانفيني. واش متفقين؟ مي الا خدينا لا ليميت كون x tend vers 0 moins moins 3 sur x à la puissance 7. هنا كيف كتلاحظوا معايا قلنا اول حاجه كنديروها لو رومبلاسمون ديريكت سي moins 3 sur 0 moins à la puissance 7. هنا كيف كتلاحظوا معايا بلي البويسونس امبير، يعني الموان غادي تبقى موان 3 سور 0 موان، الموان مع الموان سي بلس لانفيني. واش متفقين؟ هادي خصني نعقل عليها ملي تكون عندي 0 موان ويكون عندي ان نومبر نيجاتيف الفوق، لا ريبونس سي بلس لانفيني. 0 بلس مع عندي النيجاتيف الفوق سي موان لانفيني. الموان مع الموان كتعطيني بلس موان بلس موان بلس بلس سي بلس. واش متفقين؟ يلا نمرو نشوفو هاد ليكزيرسيس كالكولي لي ليميت سويفونت. انا كيف كتلاحظوا معايا عندي لي ليميت اون ان بوين في نقطه. عندنا لا ليميت كون اكس طون فيغ 2. لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 3 اكس كاري موان 5 اكس بلس 1. راه طريقه الاجابه جد مهمه. يعني كنكتبوا لا ليميت ديالنا. شنو قلت لكم اول حاجه كنديروها لو رومبلاسمون ديريكت، يعني التعويض المباشر. ملي كندير التعويض المباشر ما كنكتبش لا ليميت، عقل على هادشي اللي كنقول لك. 3 fois 2 carré moins 5 fois 2 plus 1. Combien? 3 fois 4 12 moins 10
plus 1. 12 plus 1, 13. 13 moins 10, c'est 3. واضحة هاد لا ليميت جد بسيطة بلو رومبلاسمون ديريكت تمكنت من الإجابة عليها. نمرو دابا لا دوزيام ليميت. لا ليميت quand x tend vers 0 plus 2x moins 3 sur x à la puissance 3. قلنا لو رومبلاسمون ديريكت شنو تعطينا 2 fois 0 c'est 0. 0 moins 3 sur 0 plus à la puissance 3. Moins 3, 0 plus à la puissance 3 c'est 0 plus. Plus avec le moins c'est moins, on كتب moins l'infini. واضح؟ غادي نمرو لا troisième limite. لاحظ معايا في لا troisième limite on a la limite quand x tend vers 0 plus moins 1 moins x carré sur racine de x. غادي نغومبلاسي بالزيرو شنو تعطينا moins 1 moins 0 carré sur racine de 0 plus. 0 carré c'est 0, c'est-à-dire moins 1 sur racine de 0 plus c'est 0 plus. Moins avec le plus c'est moins l'infini. واضح؟ نمرو دابا la quatrième limite. La limite quand x tend vers 1 plus 2x plus 3 sur x moins 1. غادي نغومبلاسي بال 1 ونشوف شنو غادي نلقى. 2 fois 1 plus 3 sur 1 moins 1. 2 fois 1 c'est 2, 2 plus 3 5, 5 sur 0. 0 plus ou bien 0 moins. يعني كاين اللي يشوف بلوس غادي يجي يدير ديريكتومون هنا بلوس. مش متفقين؟ مي ما نصحكش ديرها، ماشي دائما كتكون صحيحه. يعني باش تاكد واش بلوس ولا موان دائما ملي تسمع لي سين غادي تربط هادشي كامل اللي كنقولو باش بالطابلو دو سيني جدول الاشاره باش نعرف شنو هو لو سين اللي يكون عندي هنا. سي اون موان تكون بلوس سور موان موان لانفيني، مي اون زيرو بلوس تكون البلوس مع بلوس سي بلوس لانفيني. واش واضح؟ يعني باش نعرف واش زيرو بلوس ولا زيرو موان لاحظ معايا شنو كندير. لو طابلو د سين عقل على هادشي مزيان، راه هادشي اللي غتلقى في لو كونترول. هنا موان لانفيني هنا بلوس لانفيني. كيف كتلاحظوا معايا عندي هنايا 1 هو اللي غادي يكون في الوسط بحال هكا. عندي اون ايكواسيون دو بروميير دوغري اللي هي x moins 1 s'annule en 1. دائما ادروات دو 0 لو سين دو a c'est-à-dire plus وهنا الموان لو سين دو a كيف كتلاحظوا معايا اللي هو 1. واش متفقين؟ يعني هنايا الان بوزيتيف درت هنا البلوس ودرت هنا الموان. الا كانت عندي موان 2x موان 1 كنت ندير هنا الموان وندير هنا بلوس. واش واضح؟ دائما خصك تشوف شنو هو الكويفيسيون ديال الاكس، المعامل ديال الاكس. دابا غادي نجي هنايا قلت لك عندي ادغوات دو 1 يعني على يمين الواحد. عندنا ادغوات دو 1 ها هي الان. عندنا ادغوات دو 1 شنو هي لو سي اللي كاينه اللي هي بلوس. عادي يمكن ليا ندير هنايا 0 بلوس 5 sur 0 بلوس سي بلوس لانفين. هادشي كديرو في الورقه ديالك، يعني كديرو ملي كتكون كتجاوب نهار ديال الفرد في الورقه اللي كتجاوب فيها ماشي في البرويون. واش متفقين؟ دابا غادي نمرو لا 5e كيسيون. La 5e limite, on a la limite quand x tend vers 2 moins 4x plus 2 sur 4 moins x carré. واضح؟ هنا كذلك غادي نغومبلاسي بال2. يعني كاين اللي كيغومبلاسي بالموان 2، هادي راه 2 موان سي با موان 2، c'est-à-dire à gauche de 2. غادي نغومبلاسي بال2 4 fois 2 plus 2 sur 4 moins 2 carré اللي هي شحال 4 fois 2 8 8 plus 2 10 10 sur 4 moins 4 c'est 0. 0 plus ou bien 0 moins. ميمكن لياش نعرف ماشي تشوف هنا موان تجي دير ليا موان، لا غادي تجي دير لو طابلو دو سيني جدول الاشاره. هنا توضع اكس هنا موان لانفيني هنا بلوس لانفيني. هنا ليكواسيون اللي عندك اللي هي 4 موان اكس كاري 4 موان اكس كاري. هنا سيدي عندك دو ميثود، يا اما غادي تبان لك هادي سي اون ايدونتيتي روماركابل اللي هي 2 موان اكس فاكتور
2 plus x égale à 0 وغادي تلقى بلي هاد l'équation عندها دو سوليسيون اللي هما plus ou moins 2 ناقص ولا زائد جوج، ولا غادي دير دلتا بكل بساطة وغادي تلقاها بوزيتيف وغادي تلقى عندها دو سوليسيون اللي هما موان 2 و 2. دائما كتقلب على لي سوليسيون دو سيت ايكواسيون، يعني غتوضع 4 موان اكس كاري ايكال 0 واش تقلب على الحلول ديالها، يا اما دير دلتا ولا غادي تشوف بانها اون ايدونتيتي ماركابل وغتقوم بالحل ديالها بكل بساطه. واش متفقين؟ وكاين اللي غير بشوفها كيعرف وسانيول سيت ايكواسيون. متفقين؟ عارفين ا ليكستيريور دي غاسين خارج الجذرين نضع اشاره ا. on pose le signe de a. Le signe de a c'est le coefficient de x carré، معامل ديال x carré اللي هو الموان، يعني هنا الموان وهنا الموان وهنا يكون لو كونترير c'est-à-dire بلوس. واش متفقين؟ قلنا كناخدو ليكواسيون ديالنا كنوضعها ايكال 0 وكنقوم بالحل ديالها، كتعطينا دو سوليسيون اللي هما موان 2 et 2. à l'extérieur des racines on pose le signe de a moins لان كتشوفوا الاشاره ديال ا اللي هي موان، وعندنا à l'intérieur c'est plus le contraire. دابا كنرجع عندي 2 موان c'est-à-dire à gauche de 2 ها هي 2 عندنا à gauche de 2 le signe c'est plus، يعني نجي ندير هنايا 0 plus وتكون لا ريبونس سي plus l'infini. بقات ليا لا ديرنيير ليميت، لاحظ معايا لا ليميت quand x tend vers 1 plus x moins 1 sur racine du x moins 1 غادي نغومبلاسي بال 1. لاحظ معايا شنو غتلقى 0 sur 0 1 moins 1 c'est 0 et racine de x c'est-à-dire racine de 1 c'est 1 1 moins 1 c'est 0 لقيت 0 sur 0. شنو كتسمى هذه؟ نخليوها على جنب وغادي نعقلوا عليها، غادي يبقاو ليا 3 واحد اخرين غادي نشوفهم فيما بعد. هنايا لقيت 0 sur 0 forme indéterminée، شكل غير محدد، forme indéterminée شكل غير محدد، ماشي كندير لها هكا وكنمشي في حالي، يعني الطريقه ديال لو رومبلاسمون ديريكت راه ما صالحاش. غادي ندير اونت بارونتيز اف اي وغادي نمشي نفكر في اون اوتر ميثود، يعني كيفاش غادي نقوم بالحل ديال هاد لا ليميت. هنا عندي دو ميثود، يا اما ندير لو كونجوغي سيتادير المرافق، ولا غتبان لي واحد ايدونتيتي ريماركابل نخدم بهم بجوج. لاحظ معايا غادي نبدا بلو كونجوغي. لو كونجوغي دو a moins b c'est a plus b، يعني racine de x moins 1 لو كونجوغي ديالو هو racine de x plus 1. واضح؟ والفوق كذلك بما انني ضربت في racine de x plus 1 لتحت غادي نضرب فيها حتى الفوق. شنو غتعطينا؟ سي لا ليميت كون x tend vers 1 plus، هنا كيف كتلاحظ معايا عندي a moins b فاكتور دو a plus b اللي هي a كاري moins b كاري اللي غتكون هي x moins 1. واش متفقين؟ والفوق غتكون x moins 1 فاكتور دو racine دو x plus 1. هنا بالامكان شنو غادي ندير؟ غادي نسامبليفي بالاكس موان 1. شنو غتبقى ليا؟ لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 بلس راسين دو اكس بلس 1. غادي نغومبلاسي دابا بال1 غتكون اللي هي راسين دو 1 اللي هي 1 بلس 1. دابا شنو درت؟ غومبلاسيت بال1. دونك لا ريبونس سي 2. لا دوزيام ميثود لاحظ معايا كيف قلت لكم، غادي نشوف لو نيميراتور غادي يبان ليا اللي هو x moins 1، لو دينوميناتور هو راسين دو x moins 1. علاش ما نفكرش نفاكتوريزي لو نيميراتور؟ لو نيميراتور بامكان نكتبو على هاد الطريقه هادي. واش متفقين؟ راسين دو x كاري سي x موان 1 كاري، و 1 كاري سي 1. ها هي ولات لي ايدونتيتي ريماركابل بالامكان نفاكتوريزيها racine de x moins 1 facteur de racine de x plus 1 sur racine de x moins 1. غادي نسامبليفي كذلك محدي باقي ما غومبلاسيتش وانا سابعني الليميت كتلاحظوها معايا، غتبقى racine de x plus 1 اللي كذلك هي 2. وحنا جاوبنا على كاع هاد لي ليميت اللي وضعت لكم.
هادو غير شويه من بزاف اللي كيتسناوكم، يعني خدينا دي زاستوس اللي خصنا نعقلوا عليهم. ملي كتكون عندي 0 سور 0 لاحظتوا شنو درت هنايا، حاولت نفاكتوريزي ب x موان 1 الفوق والتحت. شنو هي ا اللي هو هاد لو نومبر اللي تيكون عندي هنايا دائما x طون فيغ ا. ملي كنلقى 0 سور 0 خصني نفاكتوريزي في لو دينوميناتور اي في لو نيميراتور، خصني نفاكتوريزي بالاكس موان ا، حيت هي اللي كتعطيني داك الزيرو. حيت لاحظ ملي غومبلاسيت بالا تكون ا موان ا سي زيرو والتحت ا موان ا سي زيرو، يعني خصني نقلب على لا فاكتوريزاسيون الفوق والتحت باكس موان ا باش نسامبليفي ونتهنى من داك الزيرو سور زيرو اللي دار ليا المشكل اللي سميتو فورم انديتيرميني. ولكن اللي ما فهمش هادشي عرف بانك لا تباتي معايا مزيان في التمارين اللي جايين ما غاديش تلقى مشكل، هادشي خصك توالف به بزاف. يلا خليك معايا.